بس انا مبسوط، انت كمان تاخد بق. لا اهلا ولا سهلا على كل شخصيه فاكره ان الموضوع مش هينتهي، على كل واحد فاكر ان هو هيفضل لحد وقت ما يجيله مزاج انه يروح، على كل واحد مش واخد باله ان ممكن في اي وقت كل حاجه تطير منه. دلوقتي حالا بقى نقدر نقول اهلا وسهلا، ازيكم للناس الحلوه الجميله اللي انا بحبها وفاهمني وفاهمها. تخش في الموضوع سريعا ونقدر نقول انا عارف ان انت ممكن من الثامنيل او العنوان تبقى عارف انا هتكلم عن ايه، او ممكن تكون سمعت عنه، بس انا سريعا هشرح كام حاجه هتكلم عنها وبعدين اقول لك الدرس المستفاد او انا شايف ايه واللي المفروض انت تعمله مع الحاجات دي كنت لسه ما شفتهاش وسمعتها مني، او شفتها وعملت حاجه تانية غير اللي انا قلتها، فالمره الجايه تحاول تعمل اللي انا هقوله لك. هو مش فيديو نصيحه، هو ارتجالي كده وهقعد ادردش معاكم في كام حاجه. تعالوا ندردش سوا كده في حاجه حلوه. لو حابب تسمعني انا عايز افيدك وانت عارف ان انا بحبك ومعرفش بقى. يلا بينا. الموضوع الاول وهو موضوع مهم جدا، وانا لدرجه ان انا لقيت ناس ما كانوش بيعلقوا في سوشيال ميديا لقيتهم بيعلقوا بيقولوا رايهم، يعني ناس كنت اعرفهم ما لهمش في السوشيال ميديا قوي، ولما بيحصل موضوع او اثاره جدل بنتكلم بينا وبين بعضينا، لكن هم ينزلوا بوست او يقول عليهم عاملين كومنت في بوست ده كان مستحيل. ولكن عملوا كومنت جميل جدا على الممثل المغني محمد رمضان. تمام، طبعا انا ماليش دعوه بالشخص، انا بس عايز اقول كام حاجه على اللي حصل. هو طلع في حفل في امريكا ولابس اللبس اللي انتوا شفتوه او اللي انتوا شايفينه، يعني طبعا ده شيء احنا كان يعني خلينا نرجع نعود ان انا مصري، شوف حد مصري بيعمل كده هزعل هتضايق. ماليش دعوه بالفن والموضه كل الكلام اللي هيقعد يتقال، اصل الديزاين بتاع اللبس بيتطور. انا مالي بيتطور في انهي حته؟ انا حضرت ايه؟ انا ماضي بتاعي انا ده البس ايه وما البسش ايه واعمل ايه وما اعملش ايه واظهر ازاي وما اظهرش ازاي. مهما كنت ممثل مغني مشهور احاول اطبق عادات وتقاليد بلدي في اي حته. فلو هو بيقول ان هو ده كان يعني دريس فراعنه او حاجه شبه هو قاله، الاعلام بيقولوا الكلام ده كله، ده الممثلات ما عملوهاش، المصريين بس، يعني ما اقدرش اقول غير كده والله. فايه انا ليه بقى اقول لك الموضوع ده؟ عشان انا مش باشهر بيه او باللي حصل، انت عارفه انا انت عارفه وخلص وعدى عليه اسبوعين، بس انا بتكلم عنه ليه دلوقتي؟ علشان كميه الكومنتس اللي شفتها على الموضوع ده والشتايم وحاجات اخر وحاشه، هي دي اللي خلتنا نتكلم. سيبه، هو عنده رب يحاسبه، حاسبه ليه؟ تقول رايك فيه ليه؟ بجد والله سيبه وعيش انت live your own life bro, you understand me. I will prepare my papers to be the best in this world. All English all the time. عيش حياتك انت، ما تقولش رايك ولا توري اصحابك، ما تنموش فيها يعني هتاخد سيئات بسببه، مش هقول لك تديله حسنات، هتاخد سيئات بسبب حاجه ليه تعملها؟ اتعظ، افهم ايه بقى. من اول موضوع جميل اني شوف حال الانسان بيتبدل ازاي لما يبقى معاه فلوس كتير جدا، لما ربنا يحطه في مكان ويشوف هيعمل ايه. انت نفسك حط نفسك مكانه وقتها واعرف انت هتعمل ايه. اعرف بقى انت لو يا رب رزقتني بقى كده بفلوس زي الشخص ده في يوم من الايام، هل هتصرف زيه؟ هل الفلوس هتخليني اعمل اي حاجه يعني ما ترضكش يا رب وتخليني ارجع في حاجات كتير في حياتي واخسر مبدئي واخسر؟ انا ما بقولش ان هو خسر، انا بتكلم عن يعني انت عندك مبادئ ممكن تخسرها بسبب الفلوس، فاهمني؟ هل هتعمل كده؟ هل هتنسى انك انت في يوم من الايام هترجع لربنا؟ في مليون الف هل وهل انت لما يحصل حاجه زي دي ادعي ربنا ان ربنا يهديه، خد حسنه عشان عملت كده، وادعي لنفسك ان ربنا ما يوصلكش في يوم من الايام انك تعمل حاجه هو بيعملها غلط. بس هتقولي طب انا كنت بكتب بقى دعوه في البوست، ولا بكتب حاجه حلوه، ولا بكتب مش عارف ايه، ولا هو لا يمت للمصريين بصله بقى وبتحاول تدافع عن مصر؟ كل ده ما هو الكومنت بتاعك ده واحد صاحبك بيشوفه فبيعرف اللي حصل فبيخش، ممكن صاحبك ده بدل ما هو يخش يعمل زيك يخش يشتم بس بسببك، بس ما كنتش تعرف فتلبس انت بقى ايه من الحاجات اللي انت ما تعرفهاش. خد بالك مليون الف مره هفضل اقولها لك واكررها لك، بتشارك ايه ما بتشاركش ايه، بتقول رايك في ايه ما بتقولش رايك في ايه، وراجع نفسك احسن لما تحصل حاجه زي دي. راجع نفسك، راجع نفسك، اقف قدام المرايه شوف انت بتعمل ايه ما بتعملش ايه، وحط نفسك مكان الناس دي. تمام كده نكون خلصنا من اول موضوع جميل انا اصلا ما كنتش عايز اتكلم عنه يعني، والناس اللي حواليا اللي ما بتتكلمش هتقعد بقى يفتكروا انك انت بتجيب سيرته عشان خاطر تتشاهر بيه والكلام ده، ولكن تاخد بق. الموضوع الثاني هو بلبن. شركه بلبن اللي انا لسه لحد دلوقتي عشان عايش في كندا ما جربتهاش ونفسي اجربها، فجاه نام الناس انها مامت مخننا صحيت مننا، لقيت شركه بلبن بتقفل في كل حته، وبدات اللي انا سمعته ان هو بدات في السعوديه حصلت حالات تسمم بداوا يراجعوا الموضوع واتقفلت بره خارج مصر، وبعدين فجاه قفلوا كل الفروع في مصر. شركه بلبن من 2020 او 2021 او 2022 في الحدود دي، يعني ما بين السنين ديت شركه بلبن اتشهرت جدا وما شاء الله يعني عليت جدا وربنا يزيدهم. تمام ولكن فجاه كل حاجه اتهدت، كل حاجه وقفت في لحظه
الشركه اللي كانت بتقبض فلوس قد كده اتقفلت في كل مكان. بعيدا بقى اتقفلت ليه وما اتقفلتش ليه، وتسمم ولا ايه ولا ضرايب ولا ايا يكن، سيبك من الاخبار، انت مش لازم تدور وراهم. زي ما قلت لك، انا عايز منك ايه؟ عايزك تتعظ، مع ان في اتعاظات كتير جدا في حياتنا احنا بننساها، ناخدش بالنا منها. بيتعاد مره واثنين وثلاثه، واللي حصل والفيروس ومش الفيروس، وقعدنا سنتين وثلاث سنين، وحتى الان الناس برضو كتير جدا ما بتعظوش. امتى يا اسطى هتفوق؟ انت عايز ايه يحصل؟ انت يعني ايه اللي محتاج يحصل في حياتك عشان تحس ان دي رساله من ربنا، انك تاخد بالك ان ممكن يكون معاك فلوس الدنيا كلها وفي لحظه كلها تتاخد منك، انك ممكن تكون الناس كلها بتحبك ومشهور قوي، تمشي في اي حته اي حد يعرفك، وتعمل غلطه ولا حاجه عملتها زمان مش موجوده حد يطلعها كل الناس تكرهك وكل حاجه تتهد. امتى هتفهم ده؟ امتى فاهم؟ دي عظه، حاجه ربنا بيديها لك في حياتك عشان خد بالك كل حاجه ممكن تتاخد منك كده اهو. فبطل حقد، بطل غل، بطل تبص للناس، بطل تحس انك انت معاك كل حاجه وانك خلاص بقى ايه فاهم عديت. ارضى وادعي ربنا وقول الحمد لله، وساعد غيرك، وعمرك ما تبخل في المساعده. ده احلى حاجه في الحياه، المساعده، وانك انت كده تعمل حاجات للناس عشان ربنا يكرمك، وجبر الخواطر ما تسيبهمش، مش تخسر فيهم اي حاجه. فاتمنى تكون شخص كده جميل حلو، كل ما يحصل حاجه في الحياه ما انشرهاش، ما اقولش فيها رايي، لا اتعظ وراجع نفسي، رساله من ربنا. حتى لو انا ما بعملش الحاجه دي، او انا لا الحمد لله انا فاهمها، يا عم تاني يا عم، والتكرار بيعلم الشطار. انت كنت فاكرني اقول لك يا حمار؟ استغفر الله العظيم يا رب، احنا مش استغفر الله، مالناش في الكلام ده. هو في ايه؟ انتوا جايبيني هنا عشان تهزقوني ولا ايه؟ تاخد بق. الموضوع الاخير بقى طبعا هو حزنني جدا جدا جدا، وفاة الممثل سليمان عيد، ربنا يرحمه ويغفر له ويدخله الجنه من اوسع ابوابها ان شاء الله. قبل ما يتوفى هو نزل فيديو، يعني كان ما عداش يوم على فيديو هو نزله على تيك توك، هو بيضحك وبيهزر وبيرياكت على فيديو عادي، كان بكامل صحته، وقالوا ان هي كانت وعكه صحيه وتوفاه الله. طبعا انت هتقول لي مش جديد عليك، يعني مش جديد علينا، كلنا بننام ونصحى بنلاقي ناس توفت من غير اي سبب او فجاه، والحاجات دي صح. عارف والله العظيم، عارف ان انا بكرر لك الكلام، عارف انك ممكن تكون عارفه او ممكن ما تكونش عارفه، بس انت عارفه او ما تعرفوش. بتعمل ايه يا اسطى؟ عملت ايه انت لما سمعت الخبر ده؟ راجعت نفسك ولا بس شاركت انك انت تقول الله يرحمه ويغفر له، وحطيت بوست سلام عليكم وانسى واللي بعده، زي ما نسيت حاجات كتير. انت ناسي حاجات كتير وانت تعرفش، بقول لك اهو، وممكن انا كمان ربنا يهديني ويهديك والله العظيم. بس انا برضو للمره الثالثه في نفس ثالث موضوع عايز اقول لك، راجع نفسك لما تطلع تشوف اي حاجه في اي حته، لما اي حاجه تحصل فكرتش كده ياه ده انا في حاجات كتير جدا كنت مستنيها، وفي حاجات كتير جدا مستنيها، الله اعلم اوصلها ولا لا. شوف شخص كان قاعد عادي فجاه توفاه الله، اذن ربنا اذن. انت عارف، انا عارف، محدش فينا يعرف. ايه رايك تعيش كل يوم على انه ممكن يكون اخر يوم ليك وانت داخل تنام؟ فعشان قبل ما تخش تنام تراجع نفسك وتصلي لك ركعتين كده، تقول ربنا يسامحني في اي حاجه انا عملتها النهارده امبارح اي يوم فات، وتنام وتقول يا رب لو كنت النهارده هتاخد روحي فارحمها، واذا كنت هكمل خليني اكمل في الخير والصح. مش ده الاحسن؟ مش هي دي الفكره؟ عشان احنا بجد ما نعرفش هيحصل ايه، وانت عارف ده، بس هل بتراجع نفسك يا اسطى؟ سوري يا اسطى مش ممكن تكونش بتحبها والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبه وعمال قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده. ولا هل بتراجع نفسك يا صديقي يا صاحبي يا اخويا؟ كل حاجه قدامك بتتكرر، بتحصل حاجه اكبر بتحصل حاجه اصغر، هتفضل لحد امتى شايف ان الموضوع بقى عادي وانا مستسلم بقى للحياه؟ لحد امتى؟ الا من رحم ربي، ما بقولش ان انت كده، بس انا بحاول الحقك. يعني لو انت لسه ما بتراجعش نفسك، لو انت لسه ما بتعملش حاجات كتير انت محتاج تعملها، ما اعرفش ايه اللي ممكن، ايه مش عارف، ما اعرفش، بس انا يعني جاي ادردش معاك كصاحبي، مش كبابا وماما واضرب واعمل، بدردش معاك انا ايه، وبحاول افهمك حاجه ليا وليك، مش ليك انت بس. تاخد بق. الحاجه الاخيره بقى اللي انا عايز انصحك بيها في كل الثلاث حاجات دول، ممكن في حاجات فرق بينهم، وفي حاجه مهمه جدا عن الثلاث حاجات دول الناس بتنساها. احنا لما ربنا هيفتكرنا ونروح نقابل وجهه الكريم، ايه الحاجه اللي بتتساب؟ سيرتك، صح؟ الموضوع كله معتمد على سيرتك. لما هتروح سيرتك هتتجاب، يا هتلاقي حاجه من الاتنين، الناس مبسوطه انها بتتكلم عنك وبتقول عن كل حاجه انت عملتها وقدمتها وقد ايه انت كنت شخص جميل، واللي ما كانش تمام كان بيعمل حاجات مش كويسه، كان بيثير الجدل، كان بيعمل ايا يكن كان ايه، هتلاقي الناس بتقول اذكروا محاسن موتاكم،
يقفلوا السيره ويعدوا على اللي بعده، ما يتكلموش عنه خالص اصلا. سيرتك الطيبه اللي هتتساب ايا يكن كان شكلها عامل ازاي، كنت ممثل، مغني، طالب، ناجح وسط اهلك، مشهور، ايا يكن السيره اللي هتسيبها هي دي اللي هتسيبها. فهي دي اللي فكر فيها وبس. عارف انت الانسان نقي السيره هتلاقيه حاجه من الاتنين، يا اما بيفيد يا اما بيستفيد. اذا سمع حاجه خير كده هينتفع بيها وهيشكر اللي قدامه، واذا سمع حاجه غلط ينصح او هيستر. بس لما سيره الانسان بتسوء فهو ما بينتفعش باي حاجه. اذا شاف خير هيحسد، واذا شاف شر هيتبسط. زي ما ربنا قال في كتابه الكريم: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكيدا. فيعني ده معناه إيه؟ اللي أنا قلته لك وفسرته لك من شوية شايف اتقال في القرآن الكريم. أتمنى تفهم ورسالة تبقى وصلت للمرة المليار، وممكن تكون سمعتها كتير بس ممكن تاخد بالك دلوقتي تاخد بق. فيا سيدي أجي هنا عند نهاية الفيديو، أتمنى تكون استفدت وأتمنى تكون فهمت، حتى لو كنت فاهم أكون فهمتك أكتر، وحاولت ان انا اشد ودنك شويه كده واقول لك خد بالك انت سرحان بقالك كتير وفي حاجات ما بقتش بتراجعها. انا مش عايز لك غير كل خير، ومش عايز منك غير الخير بجد والله، مش عايز منك اي حاجه. عارف لو بتتفرج عليا عشان خاطر تتفرج وتستفاد بس ومش بس كده، عارف اعمل اكونت من غير اسم، عشان انت لو فاكر انك بتعمل اكونت بتجيب لي بقى فيوز والحاجات، انا مش فارق معايا والله اي حاجه غير ان انا اكون بفيدك بجد. عايز منك انك انت يعني انا لما ربنا يفتكرني ان شاء الله واقابل وجهه الكريم اكون مبسوط ان انا سبت في حد حاجه او اتغير بسبب حاجه او عمل حاجه في حياته في يوم من الايام بسببي ادت ان هو بقى انسان كويس او بقى انسان يعني عمل حاجه في الحياه بسبب شويه كلام انا قلته له كان عارفه هو ما كانش يعرفه. هو ده اللي انا عايزه والله مش اكتر. فخد بالك من نفسك عشان الدنيا لسه حاجات كتير هنشوفها. خليك جامد كده وعارف انك قدها وهتعرف تصد كل حاجه طول ما انت ماشي قوانين ربنا ومع ربنا. ربنا يكرمكم ويعني يحفظكم ويحفظ لكم اهلكم. خدوا بالكم من نفسيكم، واذا وصلت لهنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس. معاكم محمد صالح موكا، يحاول مع هذا الكوكب اني اعمل اي حاجه، يعني اعمل اي حاجه اي حاجه اي حاجه. انا ما اقولش ان انا زي الفل وكامل، انا برضه انا محتاج لسعه ولسعات كمان يا عم. ف يعني حاول ما تكترش لسعاتك وتاخد بالك من حياتك. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد زي ده المره الجايه.